تعذبتي بزاف اختي وفاء. بزاف. واخا، السلام عليكم. عليكم السلام. واخا، تفضل اختي، احكي لنا شنو كان وقع لك وشنو الرسالة ديالك. انا وقع لي مشكل مع الراجل ديالي، كان ضربني الوجه، خسرني من وجهي. باش خسر لك الوجه؟ بجزوار، وصلنا بجزوار. ملي كنت مسافرة ورجعت لعندو، كنت حكيت على هادشي هذا، كنت رجعت لعندو للدار، رجعني خاي، رجعت لعندو عادي، جالسين في الدار ديالو. ناض في الصباح بكري، ناض عند اختو، قال لها نوضي خرجي عندي معاه واحد الحساب، غنصفي معاه واحد الحساب. هبطت اختو لتحت عند الجاره ديالو من تحت، وهو جا طلع لعندي تما، بقى كيهضر معايا. فقت انا جبرته واقف لي على راسي، بقيت كنضحك معاه عادي. قلت له واش مشيتي تخدم؟ قال لي انا خسرت الخدمة ديالي، بقيت باغي نخدم. صافي جا بقى كيهضر معايا، قال كنهضروا انا وياه بحال هكا، ما عارفاش راه غيضربني. فجا قال لي غتنوض دير الفطور، قلت له انا نوض ندير الفطور، انا خارجه للباب. وقال لي بلاتي، وقفت بحال هكا كنهضر معاه. صافي جبت جزوار، انا ما شفتهاش، جبت جزوار بقى كيهضر معايا، كنهضروا انا وياه جماعين انا وياه، جزوار جماعين انا وياه. فتحها ودرته غادي يعنقني، وتكالي وجهي وجبدها لي في وجهي، انا ما شفتهاش، ما رديتش البال، باقا كنهضر معاه حتى لواحد اللحظة كنشوف، واحد اللحظة كنشوف يدو فيها جزور، كنشوف الدم في يدو، جا يضربني من الجهة الاخرى. كيقول لي انا ماشي، من كنهضر معاه كيقول لي انا ماشي فلان، انا ماشي زكريا اللي كتهضر معايا، انا ماشي زكريا. بلا شفقة بلا ما رحمنيش. انا كنت كنهضر معاه كيقول لي انا ماشي فلان، انا ماشي زكريا، انا كتهضري معايا راجلك اللي كتهضري معايا دابا، انا ماشي فلان. كيقول لي انا غادي نخسرك من وجهك. صافي جبت جزوار ضربني لوجهي، حتى كنشوف جزوار فيها الدم هكا في يدو، جا يعاودني للجهة الاخرى، الحنك هذا الاخر كنلقاه في يدي، جاتني الضربة هنايا في يدي. يعني ربي يحفظك وصافي. جاتني الضربة في يدي. خسر لك وجهك. من ودني حتى لفمي. خسر لك وجهك مرة. انا بقيت ما بقيتش كنقدر نخرج للزنقه، كيبقى بنادم كيشوف فيا، كتجيني ما كنتحملش، كنبقى ندرق وجهي، كنبقى نتخبى، بنادم كيشوف فيا كنقول له مالك كتشوف. يعني عقدك تعرقدتي بزاف واحد الدرجة ما بقيتش حامله نخرج، كنت كندير النقاب، وليت الطبيب قال لي لا حيدي النقاب، خصك تواجهي المجتمع كيف ما كان، ما خصك ديري النقاب. واخا، ولكن هو ما عطاتو مدير في راسو انه ما عرفتش السبب شنو هو. ملي مشينا لعند الوكيل فاش شبر كيقول لك، قالوا الوكيل مالك معاها، علاش ضربتيها، علاش خسرتي لها وجهها؟ قال له حرشوني عليها. قال الوكيل واش عمرك شفتي عليها شي حاجة؟ قال له لا ما عمري شفت عليها شي حاجة، كنحرشوني عليها. شنو اللي حرش؟ ما عرفتش. انا الناس اللي كيتلاقاوني دابا، اللي ما كيعرفونيش، يعني اللي كيعرفوني هكا وما عرفتش شنو واقع لي، مالك شنو وقع لك، كنقول لهم عي دير لها بارتشي، كنقول لهم عي دابزت مع صاحبتي، تناقشت انا وياها، ادتني في وجهي وصافي شي نبشه، ما كنقدرش نقول لهم خسره من وجهي ولا شي حاجة. المجتمع ديالنا ما كيرحمش. دابا انت كتحسب راسك ضعتي في وجهك؟ كنحسب راسي ضعت بزاف. انا لا جابوه قدامي نقدر نقلب عليه l'essence ونشعل فيه العافية وانا واقفة كنتفرج فيه، حيت ما رحمنيش. حيت في الاقل انا كنقول كودار على وجه ديك البنيته اللي مريضه، على بنته اللي مريضه، 3 العمليات اللي دارت كودار غير على وجه ديك البنيته اللي مريضه. دابا انا سمعت في البنيته وبقيت تابعه راسي. واخا عطيك باش ما نطولوش عليك اختي، انت النداء ديالك بطبيعة الحال المحسنين، شنو بغيتي تقولي لنا؟ النداء ديال المحسنين كنطلب منهم يحسبوني بنتهم، يحسبوني اختهم، يحسبوني كيما بغاو يعاونوني ويوقفوا معايا نداوي وجهي، هادشي اللي باغا. واخا حافظه نمره التليفون ديالك؟ حافظه. يلا، قول.